الكيكة الاسفنجية. مثل ما تشوفون، خليت 6 بيضات خفقتهن زين، بعدين خليت عليهم قلاصين شكر، الشكر حسب ما تحبوه انتو، انا احبها شوية حلوة. قلاصين شكر، بعدين 3 قلاصات طحين مثل ما تشوفوهن، وخليت عليهن مي تقريبا نص قلاص، قلاص الا شوية، وخليت خاشوقتين، 3 خواشيق حليب، وخليت قلاص الا ربع زيت، وبعدين خليت نص قلاص نشا. النشا بناتي يخلي الكيكة بيضة لونها أبيض وتصير هشة، وتصير كلش طيبة وخفيفة حتى ينفشها. مثل ما تشوفون خليتها بالقالب. هسه هاي من استوت النتيجة مالتها. بس بنات والله العظيم كلش طيب طعمها، وسهلة وبسيطة وما تكلفكم هواي، ومثل ما تشوفوها هشة وطيبة وتفيد للصغار بالبيت، بدل ما يشترون يعطوهم هاي الكيكة تكون أكثر قيمة بها غذائية. وألف عافية عليكم قلبي.